بكم في قناة محمد رائد. لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة. ان شاء الله حاب افتحها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا معين، بس لا تطلع لنا خير. لو خيروك نضربك 5 راشديات لو تضرب راسك بالحائط. اي واحد، اي حتى يبين. لا قوي قوي، ضربة 5 رجع ارجع. 5 راشديات لا ضربة قوية قوية حتى الا تنفتح راسك. لا خلنا ضربة راشديات. راشديات راشديات ما والله ما يصير. يلا يلا كمل. ها وديها، هاك وديها. هسه من يختار؟ اخر يلا. من يختار؟ هسه وحيختار صباح. افتحها وتجيب. يا الله جيب جيب. هاي طلعت نفس مال هذا. لو تروح تدق باب الجيران، لو تضرب، لو نضربك 5 شلاقات. 5 شلاقات. يلا اختار باب. شلاقات لو شلاليق. شلاليق. يلا تعالوا تعالوا يا شباب، شوفوا هذا كبير، هذا كبير بالعمر، يعني راح يدق الباب شيء. كنت دقه يشيل الباب شيء. شيله من اقف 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 اقف، خلنا دقة. سد الباب سد الباب. يلا هسه شباب احمد راح يجيب. يلا اختار. مو انت. الله فخيروك تاكل معلقه، لو خيروك تاكل معلقه شطه، لو تاكل نص ليمونه. ملعقه. ملعقة هي وقشرها. اي وقشرها. ملعقه احسن لك. شطة. هاك صور عن المواجيب. شوف شوف شوف. شلونك؟ شباب ترى الصراحة قبل لا نبدا المقطع هذا سوى بيه مقلب. تسوي؟ شوفوا هاي الاوراق مال خيروك، بس قليلة، بس يعني ما قدرنا نحضر الاغراض، ما قدرنا نجيب كثير. وقبل شوي صار مقلب بين هذا وهذا، هذا يريد يقعد، هذاك سحب الكرسي، هذا قاع، هذا ضرب ذاك شلاق وقع على البستان. لا بستان. ها ايش بيه هذا؟ جاي يرقص. دق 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 على البطونه مال امبارح. مال الدجاجة مالتكم. شوف الدجاجة العلوة. هاي بياضة. هاي تبيض. كل يوم هي بيضة. من المصنع. هاي جبناها من المصنع صنعناها. شوفوا ترى تفلت ما يخلقها. كلها من وراك. شوفوا شوفوا. شوفوا الدجاجة الحلوة. شوفوا الدجاجة الحلوة. يلا عماد. اوه هاي شطة قليلة. يلا نص معلقة. اكل اكل. اي هاي شطة قليلة. هاي بسرعة. يلا ارجع ارجع. شوفوا هاي الدجاجة الحلوة، خلينا نطخها. يلا دور واحد. هسه شيل الدجاجة حيفون. ماكو ماكو، جيب جيب. فارغة فارغة. فارغة شباب فارغة. حظك حلو. أني ما أسوي شيء. يلا اركان اختار. يلا هسه يلا اركان. فارغة بس ما تصور. افتحها.